الجمهورية الإسلامية هناك أسباب عقائدية وتاريخية أن إيران ما عمرها ما غادي تعادل المملكة المغربية الإسلامية. مملكة الشرفاء العلويين الذين لهم علاقة مع آل البيت لا يمكن للجمهورية الإسلامية الشيعية أن تعادل المغرب. مستحيل لإيران أن تعادل المغرب بكون أن من يحكمنا هو سليل آل البيت. في المستقبل أن الشيعة حول العالم سيبايعون الشرفاء العلويين. الدول الشيعية منها إيران ستبايع الشرفاء العلويين في المغرب. هاد الهضره هادي تقدروا تضحكوا عليها دابا وتقدروا تاخذوها بسخريه وغادي تستهزئوا، ولكن نتوما ما عارفينش ما معنى ان اللي كيحكمنا هو سليل آل البيت. نتوما ما فاهمينش هاد الهضره هادي. الناس ديال الشيعة فاهمينها. الشيعة الناس اللي تشيعوا فاهمين شنو هي ان واحد الملك هو سليل آل البيت. حنا عارفين الأردن راه خدام مع إسرائيل، كتعاون إسرائيل يعني كتصدر الصواريخ. ما عمر إيران هضرات على المملكة الهاشمية. السؤال مطروح، هضرت على الإمارات، هضرت على الكويت، هضرت على البحرين، هضرت على السعودية، ولكن لم تسيء ولم تتحدث بسوء عن المملكة الهاشمية. علاش؟ طرحوا السؤال. المملكة الهاشمية حتى هي راه عندها علاقة مع آل البيت. يعني الدول الشيعية ستبايع في المستقبل إن شاء الله، منها اليمن، لبنان، إيران، سيبايعون المملكة المغربية التي يترأسها سليل آل البيت. سليل آل البيت هذه راه شي حاجة، هذه راه كيقولها جلالة الملك في أكثر من خطاب. والشيعة هذا الشيء ما عندهمش عادي، واحد الملك يؤكد على أنه من آل البيت، راه هذه شي حاجة. وسميتهم العلويين، سميتهم العلويين. فاهمين الشيعة فاهمين شنو كيعني هذا الشيء، نتوما ما فاهمينش. نتوما كمغاربة ما قاريينش، ما فاهمينش، وماشي متشيعين. الناس اللي تشيعوا هما اللي فاهمين هاد الأمور هذه. شنو هو أن واحد الحاكم، واحد الملك سليل آل البيت. الشيعة فاهمينها وعارفين القيمة ديالها. وهذا الشيء علاش المغرب لا تعلن ولا تحارب التشيع. ربما يوجد متشيعين في المغرب لكن لا تحاربهم.